صباح الخير، كي صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. هذا وراني خارجه من الحمام. هاد ال bonnet راني عادي كي درت له ال réclame تاعه، انا بغيتها بصح شباب بزاف. غادي نوريه لكم على خاطر انا عندي دائما السربيته كي نديرها في راسي تجيني في النص، ما تنشفليش كاع شعري. بصح هذا راني لما فيه كاع شعري هنايا وني ملويتها فيها هاد العفسة هادي تخلي فيها هنا كاين واحد القفاله، نقبضها في القفاله ويقعد لي كيما هكا ما طيح ما والو. نقعد ندور في الدار هكا، تقهويت الصباح ودرت وشحال من وحدين درت لهم réclame. دروك راني ماشي نقلعه، غادي ندير معاكم، قلت ندير معاكم vidéo parce que déjà كل خطره في السيمانة ن utiliser هذا سيفان. هاد la marque شابه بزاف بزاف بزاف. هاد السيروم تاع الشعر عندي حتى les crèmes نتاعها، هذا علامة الا قديتو نشريوه. شوفوا بحال كيما هكا، هذا لاكا فيه شحال من سيروم كما راكم تشوفوا، فيه شحال من سيروم. هذا يبري لي شعري يكون كما قال لك الا كان ناشف يغذي لي شعري، يعطيني فيتامين لشعري. Déjà كما عارفين انا كي كنت في ال programme صباح وعشية سيشوار، صباح وعشية سيشوار، صباح وعشية سيشوار، كاع السيمانة. تخيلوا كل يوم، كل يوم سيشوار، كل يوم. اليوم تقبضي شعرك، غدا تطلقي شعرك، غير غدا ت boucler شعرك، غدا تقبضي queue de cheval، غدا تقبضي tourmentée. كل خطره كنا نبدلو موديل تاع شعر، ماشي كما انايا في قبل كنت نخليه غاد ونقعد به السيمانة 3 jours ندوش 2 jours presque، ماشي كما كل يوم ندوش، كل يوم ندوش، كل يوم. وحتى ما ندوش خاصني شعري نغسله باش utiliser صباح وعشية. المهم هاد السيروم غادي نوري لكم كيفاش ن utiliser هنا. هاد السيروم ماشي مليح غير للشعر، هذا مليح للشعر ومليح للحواجب ومليح للشفر. انا هذا ن utiliser كاع البلايص، يغدي لي الشعر. وهاد البلايص اللي كانوا عندي قلعتهم، وكما قال كان عندي اللي كانت عندي هنايا شوية الخوا utiliser فيهم. المهم غادي نوريكم كيفاش ن utiliser وه. غادي نبداو بهذه، فيها هاد السيرو كيما هكا، هو déjà اسمها ثاني سيفا. وعندي هذه، شوفوا هذا نقلع، غادي نقلع هذا، غادي نقلع هاد ال bouchon ون placer ال bouchon الاخر هكا. يجيو فيها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، 10 تاع les sérums. المهم غادي نقلعو. مشت شعري قبل. هذا عنده حتى la crème و la crème تاعه والشامبو تاعه. انا هو تاني هذاك الشامبو الخطرات ن utiliser، بصح ماشي ما ن utiliser ش كل خطره، على خاطر شوية غالي وقرعه ماشي كاع كبيرة كبيرة كيما les shampoings الاخرين. شعري كي بديت في ال programme بدا يطيح لي، طاح لي عنده ما طاح لي. هكذا jusqu'à maintenant راه يطيح لي، مانيش عارفه. la laque فرعت لي شعري، la laque la laque la laque، كرهت la laque. وانا من الناس اللي ما نبغيش la laque بزاف، ما نبغيش كاع la laque. المهم كما اللي قلت لكم هذا غادي نحلها. هذه déjà اني م utilisé تها من قبل. نحط هذا، نحط هذا دروك انا ن utiliser كيما هكا. هذا مليح la racine، نفوتو هكا كاع البلايص اللي عندكم خاويين utilisez هم. يغلف الشعر، يغدي الشعر، راه يهود لا ماشي يهود، ماني فاهمه والو. راه يهود هكا utilisez ها. هكا utilisez ها. باش تدخل في la racine وتدخل في الشعرة. ديروا كاع شعركم هكذا. شعري كما قال لك نص جمال المرأة شعرها. ما تسمحوش في شعركم، اخلط والديكم، تسمحوش في شعركم. ماشي غير يطيح تقولي الخريف، خاطي الخريف، خاطي الخريف. malgré ندير له الكيراتين، بصح كما قال لك نزيد نعاونه، خاطر انا ماشي ندير غير الكيراتين، ندير حتى الصباغه. الصباغه ثاني تصفع الشعر. انا في الحق عادك مانيش ندير الصباغه بزاف، خطرات في الشهرين، في 3 شهور ندير الصباغه كحلة. من قبل كنت ندير الحنه تاع، شوفوا ماشي يطيح، الحنة تاع القطريين، هذيك الحنة تاعهم تعرفوا تحمق، هي تتغلف الشعر وتغطي الشعر. دروك ما كانش كاع اللي راه يجي، حبست. كاين هاد الكورونا، ربي بعدنا عليها ان شاء الله. حتى واحد ما راه يجي touriste كمل في اسطنبول. كيما هكا utiliser هاد السيروم. ريحة تاعها تحمق. الريحة تاعها تحمق. في الجزائر غادي على بالي تسقسيوني راه كاين في الجزائر ولا ما كاينش في الجزائر، ولا ما عندي حتى une idée. لا راه كاين في الجزائر لا ما كانش في الجزائر. انا نشري هنايا عند حل وحده في الانترنت. مانيش عارفه. انا اليوم انا هادي شحال درت لها ال réclame وعجبني هذا، يا راني كل خطره كي يكمل لي راني نقول لها تصيفط لي للدار، وحده confiance، وتخلصوا عند الباب. ولا اللي يبغي يخلص بال crédit carte يقدر يخلص بال crédit carte. واسم تاني نقول لكم عندي هنايا، شوفوا، وتنجمو ثاني هكا تutiliserوه حتى في حوايجكم هكا شفاركم. الا بغيتو ديروا 3 fois par jour. تقدري ديري غسيل الا كان عندك خاوي، غسيل خاوي تحطيه في وسطه، تحطيه في وسط الغسيل هي و تutiliserيه. شوفوا من قبل كانت معمرة، هي دي راها ولات في النص، وراها هنا قبل كانت معمرة هي. ومن بعد ديري كيما هكا، تماصي كيما هاك. دروك واسمو غادي ندير سيشوار كيما اللي مداري تشوفوني نديره سيشوار، غادي ندير la même chose. ومن بعد نمشي نقضي صوالحي. غادي ديروا كل ما تدوشوا utilisez هذا سيروم، ما يزيد الشعر ما والو، هذا يغدي لكم الشعر ويكثف الشعر. هذا ما كان حواجب وشفار تاني تقدروا تutiliserوه. قسما بالله العظيم من قبل استعملت هذا وواحد la marque تاني pharmacie غادي نوريها لكم. هذا هو تاني utiliserته على خاطر من قبل كي كنت ندير الحواجب، كي كنت ندير الشفار، pardon، كي كنت ندير الشفار كل شهر كل شهر كل شهر مع ال programme بالسيف عليا ندير الشفار. كلي كي تقلعتهم هالخطره مشيت نلصق الشفار ما لقاتش وين تلصق لي الشفار، قالت لي tellement راكي تلصقي، وكاين اللي يعرفوا كاين اللي ما يعرفوش، كاين اللي يديروا لي شفار طوال يجيو تقال على الشفار نتاوعي الحقيقيين تاوعك يطيحوا. déjà كيما قالك الشعر والشفار غير كيف كيف يطيحوا ومن بعد عاود يخلفوا. بصح هذا كنت نutiliserه المرة الزوجة وبقيت نutiliser هذاك الشفر واحد بواحد، ماشي شفر شفر بشفر، شفر اللي normal تلصقيه كيما هكا يجي كيما نقولوا هكا باش يعيطوا لها. كنت نutiliser كيما هذا الشفر وبقيت 3 fois نutiliserه هذا 3 fois. كل ما نكون فاضية كل ما يجي في بالي نutiliser، كل ما نحل la trousse تاع maquillage نutiliserه ندير. ومن بعد شفاري طوال، نهار اللي مشيت ندير قالت لي والله شفارك طوالو وليت راني لصقت. هادو شفر بشفر، هذا بخاص كاني دايرتهم اللي كنت في ال programme هذه شهر ونص ومازال ما طاحوليش. Alors كنت نستعمل هادو زوج، كنت نستعمل سيفان. كنت نستعمل هذا eyebrow. شابين بزاف. الناس اللي ت utiliser شفار ولا ما عندهاش شفار تقدر ت utiliser ه، ومن بعد شفارها يطول. بقاو معايا، غادي نشف شعري وغادي نشف شعري مع بعض ومن بعد نجيو. تعرفوا كنت ماشي ندير واحد العفسه، عاود قلت له هاد العفسة قبل ما ندير سيشوان نوري لهم هاد العفسه. شوفوا كي قلعت ال bouchon دخلت صبعي وني جبت هذاك السيروم. هاد العقلية تاع الجزائر، كاع الجزائريين عندهم هاد العقليه. شفتوا كي رديت هذاك اللي شاطلي، بلعت هذيك القرعة وليت دخلت صبعي وقلت c'est sûr غادي ندير لهم هاد. حنا كاع الا كانت عندنا شي مايونيز ولا كانت عندنا شي اي حاجة تكون عزيزه علينا، فينا هذيك الطبيعه، يا تدخلي بالفرشيطه وتبدي تخلطي يا دخل صبعي. شوفوا علاش نخليه تما، حرام يضيع. مش عارفه علاش فينا هاد العقليه. استنى نزيد نشوف هنا. ها لا لا، راه معمر. شفتوا؟ خليه يضيع، خليه يضيع. يا دوكا نمشي نشفه، نمشي نشفه. راني نشفت شعري ولا ما جاتش البروسه في شعري. شوفوا بصح راه عندي شوفوا شوية les repousses، راه عندي شوية les repousses، خاطر كان ندير هاد السيروم راه ينوضوا لي les repousses، الشعر اللي طاح لي هذا ما نشفتهاش، غير عاد شوية هنايا مسمخ. شو كيعطي حتى لمعة للشعر. المهم غادي دروك ندير لكم petit vidéo عليهم وانتم تقدروا ترفدوا screenshot. تمام، هادي البوطه نتاعه تقدروا تصوروها دوكا. شوفوا كي نحلها عادي يجي هكا هاد السيروم، تكلعوا ال bouchon ت utiliser هذا من بعد عاود ترديه في بلاصته. وما تنساوش تدخلوا صباحكم، لازم تخليوهش هكاك مزيت. utilisez زيت، déjà انا utilisé ت الزيت هنا في حواجبي، شوفوا حواجبي شوية راهم مزيتين، انا utilisé ته. Alors حبوباتي، هاني كيما اني وريت لكم شعري كيفاش راه، كيفاش utilisé ت ال sérum. كل ما نخرج من الدوش غادي نولي نستعمله اكثر من قبل خطره في 15 jours، ماشي كاع كل خطره. بصح درك غادي كل خطره نبقى ن utiliser، كنبقى ندير غير شوية شوية. هذيك القرعة utiliser ها maximum deux ولا trois fois، لازم شتو شعري طويل ما تكملوهاش كما قال لك هذيك القرعة، لا هذا يبقى لي بالك كاع 6 شهور هذوك القراعي الصغار. نقول لكم هذا الفيديو كمل، وصلنا لاخر الفيديو. تهلاو في روحكم، بغيكم موسع عليكم، وما تنساوش ت utiliser و هذا السيروم الى لقيتوه في الجزائر ولا commander. والناس اللي عايشين هنايا نعطيهم الانستغرام نتاع المراة باش تشريو عليها. بغيكم موسع عليكم، تهلاو في روحكم.